كنقول لكم هاد الوصفه بنياتي اللي جبتها لكم، راني درتها بنياتي، ما نقولش لكم راها رائعه رائعه. غناكل قدامكم حتى كتشوفوا هاد البيض البلدي كيفاش كيكون. ما نقولش لكم بنياتي كتسخن هاد البلاصه، كيسخن البلعه والصدر ديالكم كيسخن، وكتزيدوا عليه الوصفه الثانيه في الليل، كديروها في الليل وكتنعسوا عليها. ما نقولش لكم راه بنياتي غير جربوها. اللي يجعلها، انا كنقول لكم اللي يجعلها دواء لبنياتي ووليداتي، غير بارطاجيوها الا كنتو تعرفوا شي مريض ونشروها، ولكم الاجر والثواب. ورحموا لي والديا عليها، ودعوا معايا دائما، باقا كدعوا معايا بالشفاء بنياتي العاجل. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. وشكرا لبنياتي كاملين اللي صوتوا عليا. كنت مريضه بنياتي، راني شويه واخا كنحس بشويه العظام ديالي باقيين شويه، ولكن ما بغيتش نطول عليكم بنياتي. بغيت ايضا نشارك مع الناس اللي عندهم هاد المشاكل ديال نزلات هاد البرد. ما خفاكم هاد الايام بنياتي، الله يرحمنا بشي شتيوه اللي غتغسل لنا هاد النزلات ديال البرد، لان هاد النزله ديال البرد صعيبه صعيبه صعيبه. الله يحفظكم منها بنياتي، لانها ملي كتصيب الانسان كتدقدقو كتساليه، يعني كديري الحمى، كديري الراس، كتواطيه مع الفراش. ما نقولش لكم بنياتي ما داز عليا، يعني واخا كنكونوا نقولوا راه حنا عندنا القوه باش نواجهوا هذا المرض، ولكن كيجي اصعب من الجهد ديالنا. الحمد لله والشكر لله اللي نط لكم بنياتي، وتقعد ليا تقعد الاستاذ ديالي بالفضل والدعوات ديالكم بنياتي. كلكم الدعوات، شفتوا الدعوات ديالكم اللي دعيتوا معايا اليوم بنياتي. بغيت نقول لكم بنياتي راني تشافيت شويه، ولكن ما تشافيتش تماما. وبغيت بنياتي نشارك معكم الوصفات الطبيعيه اللي درتها ديال الزمان. درت وصفات طبيعيه ديال الزمان، وايضا درت وصفات، درت حتى الادويه ديال الصيدليه، كلهم غادي نشاركهم معكم. كاع اللي درتها غنشاركها معكم باش نتوما اللي اي مريض الله يشافيه، واي حد من الاصدقاء ديالكم المعارف ديالكم عندهم هاد النزلات ديال هاد البرد ديال الايام، لا باس يجربوا هاد الوصفات، راهم زوينه كيما جربت انا ووافقتني ووقضتني. والحمد لله الحمد لله والشكر لله. اولا غندير لكم واحد الوصفه اليوم غنديرها لكم فيها جوج وصفات. الوصفه الاولى راها ساهله ماهله، الا كان عندها الانسان عندكم رجفات ديال البرد، وهذيك الرجفات ديال البرد ما نقولش لكم دازت عليها، هي اول حاجه شدتني في المرض ديالي. بغيت نقول لكم بنياتي اول حاجه هي ديك التبوريشه اللي كتشدك، وديك الرجفه اللي كتشدك في الاول كتولي تحط عليك البطانيات باش تبغي تسخني وما كتسخنيش. هذه كتسمى كيقولوا حنا عاميين، كنقولوا حنا السلامه البارده، يعني كيقولوا السخانه البارده. السخانه البارده كتكون اصعب من السخانه السخونه. هذيك السخانه البارده راه ملي جاتني كنقول انا ما فيش سخانه، ولكن ملي كندير ميزان الحراره كيديروا يا بناتي ميزان الحراره كيلقاو ان درجه الحراره مرتفعه، ومع ذلك ان رجفه ديال البرد كاينه. بنياتي غنشارك معكم الوصفه اللي درتها والحمد لله والشكر لله. وايضا السعله، يعني كنقولوا السعله او الكحه، واخا ملي كتفوتك ديك السخانه البارده كما كنقولوا، والضران ديال الراس والسلطان ديال الودنين والبحه اللي كتكون عندك، راه باقا عندي شويه البحه، يعني الصوت ديالك كيمشي والكحبه كتخرج بالزز والنيوف كيكونوا مسدودين. ما نقولش لكم هذا الشيء من هنا لهنا تيكون عندك مريض بزاف بزاف. وكندير هذوك الادويه ان شاء الله هما اللي درت، ديال الادويه ديال يعني ماشي ديال الصيدليه. الاول درت الادويه ديال الاعشاب اللي كنديروها، غادي نشاركها معكم، اللي طبيعيه من الكوزينه ديالنا اللي كنا مولفين كنديروها، كلها استحضرتها الحمد لله ودرتها وبغيت نشاركها مع بنياتي. وايضا واحد الوصفه هذيك غتكون بجانبها للاطفال الصغار. الاطفال الصغار والرضع حتى هما راه جاهم هاد النزله وقدات عليهم، بغيت انا نعطيهم واحد الوصفه يديروها للاطفال الصغار حتى هما مساكن، راها زوينه زوينه زوينه. كنا كنديروا الاطفال ديالنا وحضرت ليا في الدماغ ديالي، ودرتها انا اللي هي ماشي صغيره، ودرتها انا اللي كبيره ودرتها والحمد لله. درتها للصدر ديالي والظهر ديالي والراس ديالي، بلا ما نقول لكم نحرق لكم المراحل. انا نوريكم بالوصفه غير تبعوا الفيديو من الاول والاخر. وما تنساوش مهمتكم، ما تنساوهاش بنياتي من البارطاج ومن اللايك ومن التعليق الزوين كيف دائما كعودتوني، وتابعوا الفيديو من الاول الى الاخر.
بسم الله على بركة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبداو إن شاء الله بالوصفة الأولى. هذه الوصفة الأولى عبارة عن بيضة بلدية. بيضة بلدية، ما تجيبوش بيضة رومية، تكون بلدية مزيانة، لأن البيض البلدي هو اللي خاصنا مطلوب في هذه الوصفة. وهذه الوصفة راه تقدر ديرو حتى المرأة الحامل. المرأة الحامل أو المرضعة راه مزيان ليها. ملي كانت المرأة الحامل عندها هاد النزلة ديال البرد جاتها صعيبة، دير هاد الوصفة على يقين أنها غادي تصح من النهار الأول. غادي إن شاء الله غادي تلقى العلاج الشافي بإذن الله. هاد البيضة إن شاء الله غنحتاجو بيضة واحدة. اش غنديرو ليها؟ غنشدو غنسلقوها ونقشروها ان شاء الله. بسم الله. بعد ما سلقناها غادي نقشروها ان شاء الله. غنقشروها، نحيدو ليها القشره ديالتها، لان باش غنوريكم بنيتي اش غادي نديرو ليها. راه هاد الوصفه راه ما نقولش لكم من وصفات القدماء، كانوا كيديروها جدودنا ملي كيحسوا بهاد نزلات البرد تيديروها وتيلقاو عليها الشفاء. ما كتحيد يعني الصداع من الراس، كتحيد الرجفه، كتحيد الكحبه. اذا كان عندك الكحبه كتسخن الصدر. ما نقولش لكم كان فيها حتى كتطلع حتى المناعه كتطلعها في الجسم ديال الانسان، حيت الانسان كيكون في هذا الوقت محتاج للمناعه. المناعه هي اللي يحتاجها الانسان. ما قشرنا غناخذ واحد الانيه اخرى وغناخذ حكه كتكون رقيقه. هانتوما غتشوفوا غتكون رقيقه بحال هذه، وغنحكها بحال هكايا. هانتوما غير غتجيكم هاد الوصفه غريبه لكن راها زوينه، ما نقولش لكم. هانتوما غتحكوها بلطف بحال هكا. هانتوما بنياتي بعد ما حكيتها كامله، هانتوما كتشوفوا السر ديال هذا البيض البلدي تيكون هذا الملح ديالو كيكون صفر بزاف، يعني مايل للحمور. هانتوما كتشوف هذا هو البيض البلدي كيفاش كيكون الفرق ديالو من بين البيض الرومي. ما ديروش البيض الرومي نهائيا، ديروا دائما البيض البلدي، هو اللي فيه اللي كيطلع المناعه ديال الجسم ديال الانسان، وفيه مقويات وفيه جميع العناصر اللي كيحتاجها الجسم. بعد ما حكينا غنحتاجوا واحد المكون اخر ان شاء الله، هو الثوم. الثوم الاحمر راه غني على التعريف، راه فيه انتيبيوتيك يعني مضاد حيوي طبيعي. واحد بحال هذا لا غير غتحتاجوا مع هاد البيضه. غنقيها بني وليداتي وغنرجع لكم. نقيتوها بني وليداتي غنحكوا على هاد البيضه. هانتوما غنحكوها بالحكاكه هاد الرقيقه. هانتوما حكيتها مزيان. نتوما درت الفص الثوم على هاد البيضه. اش غادي ندير؟ مكون اخر ان شاء الله، معلقه صغيره ديال السكينجبير، وهذا الزنجبيل يكون مطحون على يديكم، يكون مزيان، ما يكونش داك اللي كتاخذوا عند العطار فايت طاحنو وحاطو، تكون يلا طحنتي جديد. معلقه السكينجبير ما نقولش لكم راه تيسخن الصدر، ما نقولش لكم يحيد لكم اي بلغم ولا اي مشاكل اللي كتكون عندكم في الصدر ديالكم. غنزيد واحد المكون اخر حتى هو مهم جدا في هذه الوصفه، وهي معلقه ديال الكمون البلدي اللي كيكون مطحون حتى هو على يديكم. حتى هو غادي نديروه في هذه البيضه. وغادي يبقى لنا واحد المكون اخر اللي هو زيت الزيتون. زيت الزيتون اللي يكون حتى هو عارفينه انه مزيان وطبيعي وما يعني ما مغشوش، حتى هو راه دواء. زيت الزيتون راك عارفين، زيت الزيتون حتى هو دواء. غنديروه مع هاد البيضه بحال هكايا. غنشوفوا ندير 2 معالق حتى 3 المعالق ديال زيت الزيتون. علاش؟ باش ما يبقاش ليا هذاك ديك البيضه تجيني حرشه في يعني في القرجوطه ديالتي. 3 المعالق بحال هكايا، 3 المعالق ديال زيت الزيتون. وغنخلط العناصر كلها بحال هكا. هانتوما كتشوفوا هاد البيضه كتولي محكوكه بحال الكسكسو، لكن ملي غديروا هاد العناصر وغديروا معها زيت الزيتون غتولي رطبه على القراجط ديالكم، يعني على البلعوم ديالكم اللي تبغيو تاكلوها. هانتوما تشوفوا انا خلطها مزيان، ولا بان لكم باقي زيت الزيتون خاصكم تقدروا تزيدوا. هانتوما بنياتي كتحصلوا على هاد المكونات يعني مخلطين ومرخوين رخوه، ماشي ما كيكونوش كيدردروا يعني. هانتوما رخوه. هانتوما تشوفوا كيفاش حصلت على هاد المكونات. دوكا بقات لينا امتى غنستعملوها ان شاء الله هاد البيضه ان شاء الله اللي فيها كلشي هاد المكونات. غتستعملوها ان شاء الله ملي تمشيو للفراش ديالكم. ملي تمشيو للفراش ديالكم اخر حاجه
غادي ديروها هي هاد البيض تكونوا صافي كلتو شربتو، ما تبقاوش تشربوا من وراها الماء ولا حتى شي حاجه من وراء هاد البيضه. اش غديروا؟ غتاخذوا 2 معالق بحال هكايا، 2 معالق بحال هكايا عامرين. المعلقه الاولى تاكلوها وتزيدوكم المعلقه الثانيه بحال هكايا، 2 معالق. هذا اللي كيبقى بحال هكا النص، بحال النص اللي بقى لكم غتغطيو حتى الصباح. ملي غتغطيو حتى الصباح ان شاء الله، بعد ما تفيقوا ان شاء الله بالسلامه مع الصباح ان شاء الله، من الصباح قبل الفطور غتناولوا النص الثاني، يعني 2 معالق الاخرين، وغتبقاو نص ساعه، نص 30 دقيقه عاد تفطروا باش يخدم لكم في الصدر ديالكم. غاش نقول لكم داكشي اللي حسيت به ملي كناكلها، كنحس بالصدر ديالي فيه سخونيه، كطلع واحد السخونيه في الصدر ديالك، وكتحس بان ديك الكحه اللي كانت عندك صافي ما كتبقاش عندك نهائيا. يعني كتقضي على ديك الكحه، وكتقضي على داك الميكروبات اللي كيكونوا في الصدر ديالك. يعني من مورا الفطور غتبقاو نص ساعه عاد فطروا. وإلا جاكم وليداتي العطش وبغيتوا تشربوا، نوصيكم وليداتي الماء يكون شويه دافئ، تاخذوا بحال هكا القرعه ديالتكم، بحال هكا القرعه تكون ديال الماء بحال هكايا، وتحطوها في واحد البلاصه تكون ساخنه تتولي دافيه، عاد تشربوا. ما تشربوش الماء يكون بارد باش ما يبردش لكم داك الدواء ما يبردش لكم، والصدر ديالكم ما يبردش لكم. ايضا حتى الماء البارد حتى هو كيزيد في المرض، كيزيد في الكحه، ويزيد في التبوريشه، ويزيد في النزلات البرد. يعني حاولوا داك الماء يكون دافئ ان شاء الله. بالنسبه لبنياتي اللي عندهم المشاكل ديال الربو وضيق التنفس، هاد البيضه راها زوينه بالمكونات اللي وريتكم، ديروها وثقوا بيا. ولكن غتزيدوا عليها واحد 2 مكونات، الا هما زريعه البصله وزريعه الكتان، يعني بذور الكتان تزيدوا منهم، ولكن طحنوهم. يعني هاد زريعه البصله تاخذوا منها واحد المعالقه وطحنوها وتزيدوا على هاد البيضه. وايضا زريعه الكتان حتى هو تاخذوا منه معلقه وطحنوه وتزيدوا على هاد البيضه وتاكلوها. راها زوينه غتولي معتمده عند الناس اللي عندهم الربو، راك علاج تام ان شاء الله. هذه هي الوصفه الاولى لبنياتي واخوتي وخواتاتي اللي عندهم نزلات البرد، يطيقوا بيا يديروا هذه البيضه. راها ما نقولش لكم ابنياتي، راني جربتها، راها من داكشي وغنتلاقاو ان شاء الله الوصفه الثانيه. بسم الله، غنبداو ان شاء الله بالوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه راها كتليق للكبار والصغار، راها زوينه ودرتها حتى انايا مع هذه الوصفه الاولى باش تكمل وحده ما كتكمل الاخرى كتاكليها. وهذه ان شاء الله غنوريكم ان شاء الله كيفاش غديروا ليها. هي الخزامه الفاسيه، غتاخذوها مع العطار، معروفه هاد الخزامه الفاسيه، راها زوينه كدير حتى الرضع والاطفال، راها زوينه. اللي عندهم الرضع والاطفال الصغار عندهم هاد المشاكل ديال نزلات البرد يديروها ويرحموا ليا والدي عليها. راها زوينه من داكشي الاطفال. اش غنديروا هاد الخزامه؟ غنمشيو غنقيوها ونغربلوها ونطحنوها. هذا هو كيفاش غنديروا لها، غنطحنوها ونرجعوا لكم بنياتي. هانتوما كتشوفوا كيفاش طحناها، كطحنيها يعني بلا ما تغربليها، طحنيها صافي بحال هكايا. كتسخنيها شويه باش كتساعدك باش طحنيها وكتحتاجي معها زيت الزيتون بحال هكايا، زيت الزيتون صافي. هذا هو اللي غتحتاجوا في هذه الوصفه الثانيه. راها فنه ما نقولش لكم، ديروها غتولي معتمده عندكم الاطفال ديالكم الصغار وكل حتى الكبار ديروها ليهم. راها زوينه. كيفاش غديروا لها بنياتي؟ غتاخذوا واحد انيه اللي كتقدر ديروها على النار بحال مقلاه، او بحال كان عندي هاد الطبيسيل تاع لينوكس كيقدر يمشي للنار. غندير عليه هاد المعلقه ديال الخزامه بحال هكايا، وغنكب عليه زيت الزيتون بحال هكا. راه هاد الوصفه راه معتمده عندنا حنا ملي كنا كنربيو الاطفال ديالنا، كتكون زوينه الاطفال. ودرتها حتى انايا والحمد لله نجحت معايا، كتسخن لك الصدر من داكشي. دابا ها نتوما كتشدوا هاد الخزامه اللي كتكون مطحونه وكنديوها دوكا على النار، باش كتبان لينا بدات كتكتك لينا ونحيدوها. هانتوما كتبدا تسخن بحال هكايا،
حنا ما غاديش هاد زيت العود ما زيت الزيتون ما كيخصوش يعني يغلى ولا بغينا ناكلوه، لكن حنا ما غاديش ناكلوه. انا غنوريكم اش غديروا ليه صافي وغنطفيو عليه صافي. بعد دوزنا على النار شويه حتى شفتو كيما داروا لنا شي فقاعات صافي وطفينا عليه. كنخليوه شويه يدفى. الانسان اللي كيكون مريض، الاطفال ولا الكبار ولا الصغار، اش غديروا؟ غادي ديروه في الصدر ديالهم. غديروا بحال هكا يديكم، هذا هو الصدر، وكتبداو ديروه في الصدر ديالهم بحال هكا. الصدر ديالهم تعمروه بالخزامه وبهذا الزيت الصدر، وعاود غديروه حتى للظهر، يعني حتى الظهر والصدر، الظهر والصدر، يعني بلاصه اللي كيكون فيها الرئتين، البلاصه الصدر اللي كيكون فيها الرئتين والظهر مقابله للرئتين. غادي ديروا هاد زيت الزيتون والخزامه. غدلكوا ديك المنطقه مزيان، وغادي تشدوا واحد الفوطه تكون دافيه، تكون دفيتوها ناشفه، وهي دفيوها فوق العافيه او فوق بلانشا او بشي حاجه، وتحطوها على الطفل او السيده او السيد، وتحطوا على ديك المنطقه ديال الصدر ديالكم او الظهر ديالكم، ويلبس مزيان وينعس عليها ويعرق عليها. ما نقولش لكم راها ممتازه. وبالنسبه للاطفال الرضع الصغار ديروها ليهم وتقمطوهم كما كنقولوا حنا، كيتقمطوا ويتقمط الدري ويدار ليه حتى الراس ديالو، جيت الجبهه وجيت الودنين ديالو، جيت الجبهه ديالته. هاد الزيت دهنوا به كاع المناطق ديال الطفل، يعني الظهر ديالو، الصدر ديالو، وحتى الراس ديالو. ما تخافوش من هاد زيت الزيتون مع الخزامه، راه دواء نافع من هاد نزلات ديال البرد. هادو هما الوصفات ديالي. نتمنى بنياتي هاد الوصفات يليقوا لكم كما لاقوا لي انايا، وكنستسمح على هاد الصوت اللي عندي باقي. الحمد لله والشكر لله، وبنياتي كاملين كنحبكم وكنموت عليكم. نتمنى بنياتي هاد الوصفات يعجبوكم ويليقوا لبنياتي ووليداتي اللي عندهم مشاكل ديال هاد النزلات ديال البرد، اللي يضركم واللي يجعل لكم هادشي دابا. ما كنتمناش لكم بنياتي ليكم من الامراض، يا ربي تحفظكم من كل الامراض بنياتي. وشكرا لبنياتي اللي دعاو معايا، لا في القناه لاله بهيجه ولا في القناه مطبخ اميره ديال بنتي. يعني كنشكركم بزاف بنياتي لهاد كنقول لكم هاد الوصفه بنياتي اللي جبتها لكم، راني درتها بنياتي. ما نقولش لكم راها رائعه، غناكل قدامكم كتشوفوا هاد البيض بلدي كيفاش كيكون. ما نقولش لكم بنياتي كتسخن هاد البلاصه، كيسخن البلعوم والصدر ديالكم كيسخن، وكتزيدوا عليه الوصفه الثانيه في الليل، كديروها في الليل وكتنعسوا عليها. ما نقولش لكم راه بنياتي غير جربوها، اللي يجعلها، انا كنقول لكم اللي يجعلها دواء لبنياتي ووليداتي. غير بارطاجيوها الا كنتو تعرفوا شي مريض، ونشروها ولكم الاجر والثواب، ورحموا لي والدي عليها، ودعوا معايا دائما، باقي كدعوا معايا بالشفاء بنياتي العاجل، باش نبارطاجي معكم ايضا وصفات اخرى ان شاء الله. كاينه وصفات اخرى اللي درتها ضروري غنبارطاجيها معكم بنياتي. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.